ايه حضرته كان مرتب الرحلة. والله شيء منيح. شو بدك تتصبح ولا بدك تقعد هيك؟ ما شوي تاني نشمس شوي. نشمس شوي؟ هلا كليت كلها تفكر. وين بدكم تاكلوا؟ ناكل وين ما بدنا، بس هلا خلينا نسمع. انا بدي اعرف حالي. مين هاي البنت؟ Est-ce qu'on peut vous aider, madame? Excusez-moi. يلا برو. بدكم نمشي؟ غلطان. Thank you.